السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا. يا أخواني، ما يمكن تصلح علاقة الإنسان مع الله جل وعلا حتى يصلح قلبه. إذا صلح قلبك توجهت كل الجوارح إلى الله جل وعلا. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. والقلب هذا يا إخواني ما يمكن أن يصلح، والله ما يمكن أن يصلح حتى يدمن الإنسان على ذكر الله، يكثر من ذكر الله جل وعلا بالليل والنهار. الله جل وعلا يقول: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. فيا إخواني دربوا أنفسكم على كثرة ذكر الله. أنا أعرف أنه عندنا ذنوب ومعاصي ومقصرين، لكن أكثروا من ذكر الله جل وعلا بالليل والنهار حتى تصلح القلوب فتنقاد الجوارح إلى ربها جل وعلا.